السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم نهار جديد هنا في تطوان. صورت لكم هذه المقدمة هذه في تقريبا اخر نهار. صافي حنا كنجمعوا كيف ما كتشوفوا، جمعنا يعني كلشي تجمع هنايا. غطينا les fauteuils كلهم بليزور واللحوفه هكا، لا هنايا ولا في الصالون. صراحة كنا عوالين نزيدوا تقريبا واحد 10 ايام، ولكن جاتنا عراضه على حساب مناسبة من عائلة ماما. صافي وقررنا اننا نرجعوا. ان شاء الله الى كتاب نقدروا نرجعوا ان شاء الله هنا لتطوان. وصراحة هذه الفترة شي شوية عامر تطوان بزاف بزاف بزاف. هو غزال والجو والبحر ديالو غزال بزاف بزاف بزاف، ولكن صراحة شوية ديك العموريه كتقلق هكا وكتستريسي، surtout الا كان الواحد كيسوق هكا وغادي في الطريق، عرفتي l'embouteillage، عرفتي الطوموبيل هكا بشوي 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 بشوي، من نقولوا من واد حتى لتطوان. بعض المرات كيشد الصف ديال الطوموبيلات وحده حدا وحده، ما كيتحركوش الا بشوي شوي شوي هكا، ما يعني شوية قاصح الحال. كيبغي الواحد يديبلاصا ما كيلقاش كيفاش. يعني من الافضل الواحد يختار هكا المجيه الشمال، يعني من غير الصيف هكا في شهر 5. ماما كتجي هنا شهر 5 كتقول لك يا سلام على الشمال في شهر 5، كيكون خاوي، ما كيكون الجو زوين ملطف، ما كتكونش حرارة كثيره. المهم دوزنا ايامات زوينين. مازال غنشارك معكم في هذا الفيديو ان شاء الله فين مشينا، يعني لقطات هكا في هاد الايامات اللي جلسناهم هنا في تطوان. تقريبا جينا ل4 وغادي نرجعوا ل4، 8 بالضبط اللي دوزنا هنايا. خويا ومراته وليداتو فمشاو قبل منا، راهم في ايموزار دابا، كان عندهم شي غرض هكا في الرباط وسبقونا، قضاو الغرض ديالهم ومشاو لايموزار. تما كاين بابا مبغاش يجي معنا، راه عيينا فيه باش يجي لتطوان، قال لك لا انا ما نقدرش نخلي الجرده ديالي، خاصني نسقيها وهذا. صافي وجلس بوحدو تمايا حتى رجعنا ليه دابا. منين غادي نرجعوا هكا قبل الوقت عجبو الحال، كيشجع فينا، راه موزار زوين وغير اجيو. ايوا المهم حنا اليوم غادي نمشيو باذن الله، ونقينا الدار قدينا البارح، ضلينا انا وماما، وما كتجمع في الكوزينة انايا كنجمع في الدار، سيقناها كامله، صبنا، المهم خملنا كلشي الدار. وما نطولش عليكم بزاف المقدمة هكا ديال الفيديو، فنخليكم تكملوا الفيديو فرجه ممتعة، ونتلاقاو ان شاء الله في ايموزار كندا باذن الله. كيبيعوا. مازال ما وصلنا ليه. وكيف ما كتشوفوا هنايا خرجنا من ازلا وجينا للبحر ديال تطوان. صراحة غزال بزاف بزاف بزاف. هنايا المضيق بالضبط كانوا دايرين هنا واحد المسابقة ديال هذوك البطوات الصغيورين، راه يبانوا لكم هنايا على اليمين. صراحة كانت الدنيا عامرة وغزاله والجو يا سلام، ما تسخاوش صراحة تخرجوا من تما. جو رائع بزاف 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 في تطوان. وصراحة كاين الامن والامان، يعني ما يخافش الواحد هكا في الزحام ولا. وصافي هنايا مشينا للبحر، من بعد مشاو الدراري يعوموا، ومن بعد عاد غادي نمشيو نتغداو ان شاء الله. فخليكم مع تتمة الفيديو وفرجه ممتعة. ها هما عمران اسلام كيعوموا مع زياد. عمران اسلام ما بغاوش يخرجوا من الماء، ولكن البحر واعر اليوم بارد. وصافي هنا جات وقيت الغدا ومشينا نتغداو، واخا تعطلنا شي شوية بين ما الدراري هكا عامو عاد مشاو بدلو صافي. وجينا هنايا تغدينا في هاد ال restaurant اللي en face مع البحر. زوين ياك؟ الماكلة عندهم واعرة. جينا انا وبابا وياسين شهر 5. غير دابا plein الدنيا عامرة. شهر 5 كان زوين بزاف، الدنيا خاوية. تعطيو هاد المقبلات صراحة تاكليناهم، زعلوكه وبطاطا مشرمله والروز، كيعطيوهم بلا ما تطلبوهم الواحد، كيديروهم هكا هنايا في الطبيصلات. خدينا صراحة الحرارة، ما خديناش الماكلة بزاف. هاد الطاجين زوين فيه ال fruits de mer هكا مخلطين مع la sauce، جاي صراحة واعر. اسلام وحده ما كتاكلش الحوت، خدات النوغيت ديال الدجاج وطلع على البحر زوينة. ازيد ومن بعد ما تغدينا طلعنا هنايا الفوق la terrasse، نفس ال restaurant فاش تغدينا. خدينا موخيطو، الشمال معروف به، كيكون هكا بارد ومنعش. وعاد كملنا المسيرة هكا، مشينا درنا شي شوية في تطوان وتقدينا. المهم دابا مازال غادي نشارك معكم ان شاء الله كاع داك التقديه وداكشي اللي شريت من تطوان، من الفنيدق وكاع الايكيا حتى هي ان شاء الله مازال نشارك معكم المشتريات. واللي جا الشمال ما يمكنش ما يذوقش بوكاديوس ديال الشمال. حنا دزنا من هنا لقينا الدنيا plein بوكاديوس، زعما تا هو بحال هاد الشكل هذا كيخلط فيه كلشي، وصراحة بنين بنين بنين، ضروري تجيو تجربوا. مع هاد العصير معروف ديال ال citron منعش. فتحي تنمشيو شنو فيه؟ فيه كلشي، فيه الكاشير، الخس، الزيتون، البصله، les sauces شي جوج ولا ثلاثة، ال cornichon، كلشي مخلط. الباربه بعدا ما كتعجبش اسلام، ما دايرينهاش ياكي. هاد السيد لا عمر هذا عمر، خذوا منه هذا راه كاين هنا. ولا دابا la soupe de poisson صراحة عندهم زوينة، تيقدموا معها شوية ديال الفرماج، دايرين معها الفرماج والطريفات ديال الخبز هكا محمصينو، تيجيو تا هما زوينين. صافي اللي بغى يزيد عليها الحامض، صراحة من ريحتها كتبان بنينه، وكيجي كيحطها لك هنايا حيت كيكون لداخل، حنا على برا وكاين الريح، غادي تبرد الا يصايبها في والريح كيطير. يصايبها في الطبسيل وعاد يجيبها لينا، غادي تجي صافي باردة. وال soupe de poisson الا ما تشربات شوية سخونة كي والو. سبحان الله العظيم اليوم الريح مجهد هنايا في تطوان. قلت لهم غير الصويره كيقولوا مدينة الرياح، راه حتى تطوان كيكون فيها الريح حتى هي مجهد. هاد القهوة هادي جاية بين يلا كتخرجي شي شوية من ازرا، كتكون فيها parc ديال les jeux ديال الدراري، كاين واحد مغطي فيه ترامبولين، فيه الالعاب هكا، وكاين هذا اللي في الهواء الطلق حتى هو كلشي بالخلاص. بسم الله، ندوق ونرد عليكم كي جات. نتمنى تكونوا كتسمعوني لحقاش كاين الريح بزاف. بسم الله. يا سلام، صراحة بنينه عرفتي، المذاق ديال الحوت فيها مجهد. زوينه، هاد ال texture ديالها زوينه، ما ثقيلاش بزاف وما خفيفاش بزاف، بين وبين. كيطيروا بالسما ولا؟ الدراري دخلوا كيلعبوا هنايا في الالعاب حتى يجيو. السلام عليكم. تا هي غير انا وماما دابا، حتى البنات عاد يجي خويا تجي مراتو وسيليا. اما زياد الدراري كاينين هنا، يبقى معنا، مشات هي تجمع شي حاجة عندها في الدار، غادي يلتحقوا بينا. والاخر ان شاء الله، والاخر ياسين حتى هو بلاتي عاد ان شاء الله غادي يجي. قال لك كراسة كيطيحوا بالريح. كيطيروا بالريح، كيطيروا. اليوم سبحان الله العظيم الجو غريب في تطوان. ايوا والدراري تيجيو عاد يشوفوا شنو غادي ياخذوا مشربه قبل ما تبرد. يلا. ومن بعد ما سالاو الدراري اللعب، جاو بغاو ياكلوا، ضرهم الجوع، قال لك فينا الجوع. صافي خدينا لهم هنا بانيني. هاد ال parc هذا ديال هاد ال restaurant شحال هادي هما مبرزطينا منين جينا تقريبا لتطوان، فوقاش تديونا لهداك ال parc، فوقاش تديونا لل parc. ما عندهم هنا الالعاب، سواء كاينين في واحد القاعة مغطاة، يعني كتخلصوا على الدراري كيلعبوا، ولا في واحد البلاصة واحدة اخرى هكا زليقات وترامبولين. المهم داكشي زوين اللي كيعجب الوليدات هكا. صافي وهنا كملنا، وكان هذه هي اخر جولة هنايا في تطوان، مدينة تطوان. كيف ما كتشوفوا فرجعنا بكري، يعني ما طولناش بزاف. ان شاء الله مرة اخرى. وصافي هنايا هذه الدخلة ديال المدينة ديال ايموزار كندر. صافي شدينا الطريق ووصلنا باذن الله، الحمد لله والشكر لله. وخليكم مع تتمة الفيديو، فرجه ممتعة. carte postale صافي. وحنا الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد. تيسرات الامور، دازت زعما الطريق بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد. وصلنا بكري شي شوية، يعني مازال ما ظلمش الحال. صراحة كان شوية مغربي الحال وما كانش ديك الحرارة بزاف. صافي المهم جينا لقينا بابا بخير وعلى خير، خويا ومرات وليداتو تا هما بخير وعلى خير. وصافي هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.